الزواج راحة للقلب تدار كلاتشنم እንደምናውቀው ለልብ እረፍት ነው ልብህ ትሰበሰባለች ሐሳብህ ይሰበሰባል ልብህ ከተለያየ ቦታ ላይ እንዳይሯሯጥ ያደርገዋል ማለት ነው አንዳንድ ወጣቶች يتردد في قبول الزواج فيحجم عنه خوفا من تكاليفه فيلفت الإسلام نظره إلى أن الله عز وجل سيجعل الزواج سبيلا إلى الغنى عندنا وطاتوج ودا تدار عالم مغبات يفلغو يميافغفغو አሉ تدار عالم ውስጥ ከገባን በርካታ ጣጣዎች አሉ በርካታ ነገሮች አሉ ለንቋቋማቸው የማንችላቸው የሆነ በማለት ብቸኝነትን የሚመርጡ የሆኑ ወጣቶች አሉ አይደለም አላህ Subhanahu Wa Ta'ala زواجን ለሀብት መንገድ አድርጎታል كما قال تعالى وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم الله سبحانه وتعالى كما كاكلاችሁ በትዳር ዓለም ላይ ያልሆኑ ሴቶችን በትዳር ዓለም ላይ ያልሆኑ ወንዶችን አጋቧቸው ይላል እንዲሁ ደግሞ ከባሪያዎች በስራችሁ የሚገኙ ባሪያዎች ካሉ ደጋጎች የሆኑትን አጋቧቸው ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ዲሆች ከሆኑ ገንዘብ ከለላቸው يغنيهم الله من فضله الله ከትርፋቱ ሀብታሞች ያደርጋቸዋል تدار سبيل إلى الغنى حاوت يمتاقنيبت يهونا منقر نو النبي محمد عليه الصلاة والسلام بحديثاتشو صوست وقر وچن الله سبحانه وتعالى لاقزاتشو الله براسولي جد تادرقال بلو تناقروان ثلاثة حق على الله يعونوهم المجاهد في سبيل الله كالوالا والناكح الذي يريد العفاف ودتدار عالم يقبع سو راسون كزمت لما قطب راسون كزمت لما تبك عسوا ودتدار عالم يقبع سو الله عز وجل يعجزو الله قال قبت اللتال إمام الترمذي يزقبت هنا حديث مالتنا كذلك إذا تزوج العبد عند باريا ودتدار عالم سيقبا فقد استكمل نصف الدين يدلون قماش زكتال فليتق الله في النصف الباقي قريون قماشون الله اللي فرأي قبال بالوال الملكتين عليه الصلاة والسلام كما في سنن البيهقي قال الألباني حسن لغيره سلذلك ديناتشن ولا إسلام ولا تدار مقبات اللالبن ديناتشن إسلام قسقسا يدرقال كدار ودوهنا ما فقفق بديناتشن أي فلقم كذلك نبي محمد عليه الصلاة والسلام الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة بلوان دنيا باتك علي لسولجوش متك أقميانش بلوان الله ملكتني عليه الصلاة والسلام الدنيا متاع باتك علي دنيا لا يالو صقاوش باتك علي دنيا متك أقميانش وخير متاع الدنيا دنيا لا يكالو متك أقميانش بدرجة يميبلتو المرأة الصالحة ملكام يهونج يا الله دق باريا يهونج سيتنج بلوال ملكتني عليه الصلاة والسلام اتشن دنيا لا يكالو متك أقميانش بدرجة يمتبلت يهونج من سيت لما قنيت ودوهالا مالت يلبهم ودوهالا ما فقفق يلبهم اتشن متاقنيات دقمو ودت دار عالم ستقبانو المرأة الصالحة يمني ودادر منم ما ينتسقى يلم مالتنو الدنيا متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة الله الله رواه إمام مسلم إهنو سعيد بن جبير يتبالو التابعي قال لي ابن عباس لالو عبد الله ابن عباس كلتات عندك اندهالو لالو هل تزوجت أقبهني بلو تأيكون لالو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما سعيد بن جبير تيقاتشو هل تزوجت أقبتها لني قالوا لال قلت لا ألا قبهم مالكواتشو لالو قال
ابن عباس من قالون فتزوج أقبى قالون يلال فتزوج أقبى لمن فإن خير هذه الأمة أكثرها نساء كذج أمة بدرجة يمي بلتوج بذو سيتوج يالواتشو ناتشونا سبحان الله عندك سيتقا كم من وروند ሁለት ሚስቶቹ ጋር የሚኖር ወንድ በደረጃ ይበልጣል ከሁለት ሚስቶቹ ጋር ከሚኖር ወንድ ከሶስት ሚስቶቹ ጋር የሚኖር ወንድ በደረጃ ይበልጣል ከሶስት ሚስቶቹ ጋር ከሚኖር ወንድ ከአራት ሚስቶቹ ጋር የሚኖር በደረጃ ይበልጣል فإن خير هذه الأمة كذلك أمة بدرجة يميبلتو أكثرها نساء يعني من كان أكثر نساء من غيره مالته إيه إمام البخاري يزقب هنا حديث مالته